حتى بيت الله الحرقة. المهم نوصل للحكومة. المهم نوصل للحكومة. مو هاي يابا، اغشكم اني اقول لكم هذول ما لهم علاقة لا بالله لا بمحمد لا بآل بيت محمد، ما حد يصدقني. حتى بيت الله نحرقه، المهم نوصل للحكم. جاي اقول لكم وقلت لكم اياها سابقا، قلت لكم اياها سابقا وهسه هم اقول لكم اياها. الحسين بزره، علي بن ابي طالب سلام الله عليهم، هسه اذا طلعوا يقتلونهم يقتلونهم. المهم السلطة والحكم. المهم شنو؟ تعاملوا ويا الامريكان، تعاملوا ويا الكل، تعاملوا على مود يوصل سلطة. ويا ريت من وصل سلطة سوى دولة، يا ريت. لا، بس يبوق. هذول ما يعرفون، بس بوق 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 بوق. ناس ما شايفين، ناس ما شايفين. يا ريت بنوا دولة. هسه وصلت سلطة، ابني دولة، دولتك هذه اللي انت حاكمها، وصلت للسلطة وانت السلطان، ابنيها هاي الدولة، وفر الماء، وفر الكهرباء، وفر المستشفيات، وفر التعليم، وفر العمل، الاقتصاد. لا، ما يوفر. ابوك ابوك ابوك. ما يعتبرون هذا بلدهم، يعتبرونه هذا مال هايت، وهم ياخذون جوازات الكاريبي وغير الكاريبي ويبوقون ويروحون يعيشون هناك. ناس ما عندهم ولاء، ما عندهم ولاء لارضهم، ما عندهم ولاء لشرفهم، ما عندهم ولاء لكل شيء، ما عندهم ولاء. انا لما اقول حكاية اخذوها طابوي سند، اخذوها. حتى بيت الله نحرقه، المهم نوصل للحكم. سمعتوا؟ هاي صوره وصوت، هاي مجالسهم اللي يسمونها مجالس حسينيه، والحسين بريء منهم وعلي بن ابي طالب بريء منهم. هاي مجالسهم وهاي محاضراتهم وهاي عقيدتهم، بوق وسلب ونهب. يا حسين يا الله يا محمد، ما يعرفونهم ولا لهم علاقة بهم. المهم دولار الاخضر اهم شيء. ناقصين ناقصين.